بصوا بقى، عبد الله السعيد ده الكتالوج بتاع لعيب الكوره، الكتالوج بتاع لعيب الكوره. وهنا بقى في نقطه مهمه جدا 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 جدا. الناس فاهمه العقليه، انه العقليه دي ان انا اكون باكل كويس وبشرب كويس وما بسهرش وما بهنكرش وما بعملش حاجات يعني بره السياق، ومركز في يعني صحتي وتدريبي واكلي ونومي كلاعب كرة. بس اللي انا قلته ده مهم جدا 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 جدا، ولكن على نفس قدر اهمية اللي انا بقوله ده، العقلية ليها جانب تاني كمان، ليها جانب تاني في كيفية التعامل مع الضغوط، مع الانتقادات، مع المواقف الصعبة، وتطوير نفسي وتطوير شخصيتي للتعلم من أخطائي وتطوير مناطق الضعف عندي. عشان كده محمد صلاح هي مش قصة بس ان محمد صلاح محافظ على جسمه وبياكل كويس وبينام كويس، لا، هو عقليته كمان بتتطور في كيفية التعامل مع الضغوط وكيفية التعامل مع الظروف اللي حواليه، وازاي ينمي شخصيته ويطورها ويقدر يتعامل مع تحديات كتيرة موجودة في يومه، في مجاله، في بيته، في كل حاجة، عشان طول الوقت يقدر يقدم لك هذا المستوى المتميز باستمرارية كبيرة. لما تيجي تبص على عبد الله السعيد، عبد الله السعيد تعرض لضغوط مش تخلي لعيب يبطل، ده تخلي لعيب ينتهي على المستوى النفسي. يعني مش بس يبطل كوره، لا ينتهي. يعني اللقطه او الانتقال بتاع عبد الله السعيد من اهلي بيراميدز ده كفيل بالضغوط اللي حصلت فيه على اي لعيب كوره، انه مش بس يبطل كوره، هو كبني ادم يتدمر. يقوم عبد الله السعيد يكسر الدنيا مع بيراميدز، وعبد الله السعيد وهو عنده 40 سنه مكسر الدنيا مع الزمالك امبارح، واحد من اهم نجوم الماتش. عبد الله السعيد عنده 40 سنه، مش هيقدر يديك ال90 دقيقة في كل الماتشات، مش هيديك ال90 دقيقة. اصل ان عبد الله السعيد يقدر يلعب 90 دقيقة، ما يقدر يلعب 90 دقيقة، بس الفكرة هيلعب 90 دقيقة هل في كل الماتشات؟ هل قدام كل الفرق؟ ما هو انت عندك الفرق مختلفة القوة، عندك اهلي مثلا، بيراميدز مصري، وعندك فرق متوسطة وفرق اقل. فكل ماتش من دول ليه ضغوط بدنية وحمل بدني مختلف عن التاني. فحكم السن اكيد مش هقدر اديك الفول باور 100% في ال90 دقيقه في كل الماتشات وانا عندي 40 سنه زي ما كان عندي مثلا 25. ده مش تقصير من عبد الله، ولكن تعالى شوف مدى تاثير عبد الله في اي لقاء بيلعبه، سواء شارك 60 دقيقه، شارك 80 دقيقه، شارك 90 دقيقه، شارك 20 دقيقه. امبارح يا جماعه بيلعب 90 دقيقه ولا اكنه عنده 25 سنه. دفاع وهجوم وباسز ورؤيه وتحركات وضربة جزاء في الدقيقة 90، حاجة في منتهى الجمال. دايما بقول وكرر، عبد الله السعيد ده يا جماعة قدوة لكل لعيبة مصر، الكبير قبل الصغير. عبد الله السعيد ده الكتالوج بتاع لعيب الكورة. يعني عايز تعرف ازاي تبقى لعيب كورة محترف مميز، بص على عبد الله السعيد، بص على الكتالوج اللي اسمه عبد الله السعيد.